السلام عليكم كل متابعي انوار فلوق. اليوم رجعت لكم فيديو جديد دائما وابدا من قلب الحدث ومن ارض الاوراق. اليوم راني جيت قاصد اولاد وبنات الفاميليا، بارك الله فيكم. راه عندنا خونا يسموه ربوح عمر، راه ال rendez-vous تاعه مازال عليه 2 jours ب la date تاع 17 افريل 2024، راح يبصم ان شاء الله في لشبون. فبارك الله فيكم، راه هذا السيد راه تودر له ال passeport تاعه وراح تودر له هنا في بورتو. surtout الناس اللي راهم résider هنا في بورتو، اي انسان يعني عنده اي معلومة او اي حاجة او يقدر يتواصل معايا انا ولا مع كاع خوتنا اللي راهم هادو اللي راهم يهضروا في les réseaux sociaux. فبارك الله فيكم، والله والله العلي العظيم غير حالته يعلم بها ربي. و déjà راه كان في الكوما، وهو اصلا راه عنده rendez-vous médical، واهله ووالديه راه مقلقين عليه وربي عالم بحالتهم. فبارك الله فيكم، رانا جيناكم وقاصدينكم، ما تخيبوناش. التالية التالية، ال partage ثم ال partage ثم ال partage. على بالنا بلي الوقت ما بقاش بزاف، mais l'espoir راه ديما كاين. بارك الله فيكم، بارك الله فيكم، راني جيت قصدكم على جاه ربي وهذا المخلوق على الاقل ما نضيعوش التعب تاعه. على الاقل اذا لقينا ال passeport تاعه وتعاوننا يروح يفوت ال rendez-vous تاعه و plus tôt possible يروح يشوف والديه ويتهناو عليه ان شاء الله. راه ربي عالم بحالته وربي وحده اللي عالم واش راهو يقاسي واش راهو يفوت. فنتمنى من الله عز وجل ان نعاونوه. وكالعادة كان معكم انور فلوق من قلب الحدث ومن ارض الاوراق. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.